ايه ده يا رئيفة؟ ببخر عشان طه. ماله طه؟ هو مش شاف العفريتة؟ على فكرة أنا كويت لك قمصانك، بس أنت لازم تشتري قمصان جديدة. ها؟ قمصانك كلها دابت. ماشي. هي العفريتة هتمشي ازاي من البخور ده؟ عفريتة عندها ربو؟ أنا بحب البنت دي، مش عايزاها تطفش. لو بتحبيها فعلا هتكوني أول واحدة تنصحها تطفش من مصير مظلم منتظرها معايا. So you like pictures of naked men? Of course. حط أي راجل مصري في محيط ست أجنبية وهيطلع بيتكلم 5 لغات. معلش امسحها فيا، دلق القهوة خير. وهو الخير لازم يعلن عن وجوده بدلق القهوة؟ ولا الخير عنده ضغينة شخصية مع الكافيين؟ انت حي؟ تقريبا حي. ده ايه ده؟ لوي بيقرا لي التارو. وكمان شوية هيطلع من كمه حمامة. ما نقدروش نخش الكهف قبل ما نستأذنوا العساس. وما أذنش؟ يعني ما نقدروش نخش. يعني ايه؟ الكائن اللي محدش عارف شكله ده محتاج تعويذة علشان يسمح لنا ندخل؟ ليه؟ وحش أسطوري بيفهم في الأصول؟ حضرتك درست لي في الكلية، اتفضل اتفضل يا دكتور، اتفضل. دكتور عدو شمس في الأرياف المشمسة. ده نموذج مثالي الإنسان بدون واسطة. انت مريض ضغط وقلب يا دكتور، انت على مسافة سيجارة واحدة من الموت. ده تحذير ولا دعاية للسجاير؟ طب ما تجرب انك ترش شوية دقيق حوالين سريرك، فبالتالي لو صحيت من النوم ولقيت فيه آثار أقدام فده معناه انه في دقيق؟ دقيق يا دكتور؟ انت ماجستيرك دخلوا اساطير، بعدين دخلوا كتب طبخ. طب ما كنت اروح استشير خالتي افضل. امال انت مين؟ انت شبه صورته اللي في الجورنال. انا عفريت.